le ministère de l'Éducation et de l'Enseignement égyptien et le secteur de l'enseignement à distance vous présentent les cours de la deuxième année secondaire, langue française, deuxième langue étrangère, méthode Clubado plus 2. Bonsoir les chers élèves, aujourd'hui on va terminer l'unité 2. Il nous reste leçon 3. On a unité 2, puis leçon 3 et leçon Dawat Mijtawi. علشان كده هناخد مع النهارده مع الدرس نفسه هناخد ريفيزيون. خلاص احنا كده قربنا من الامتحانات، الحمد لله خلصنا المنهج بتاعنا، فاضل لنا الجزء بتاع النهارده دوت البسيط، وهنشتغل ريفيزيون من دلوقتي لغايه ليله الامتحان. Dans notre leçon d'aujourd'hui, on va travailler dire d'où on vient et annoncer des projets. Dire d'où يعني هي فيها او اللي احنا عارفينها من قبل كده اين، ودو تبقى من أين، وحنشوف هنستخدمها إزاي. دو أن فيان إي أنونسي دي زي الإنجليش دي بروجي. عشان نعمل أنونسي دي بروجي هناخد أن تان دو فيرب نوفو، هناخد تنس جديد أو زمن جديد. هنبدأ دلوقتي مع أون شانسون هنسمعها. الشانسون بمناسبة العام الجديد، كل سنة وأنتم طيبين. السنة الجديدة هيبقى اسمها 2022. Nesma, tous ensemble. Attention, ça va démarrer. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bonne année. نبدأ بقى اللسان بتاعنا. الأغنية على فكرة كان فيها بون أني اللي هي سنة جديدة، وبون سانتي صحة جيدة. يا رب الجميع تكون سنة جديدة داخل عليهم بالصحة الجيدة. مسيو عبد المجيد اتفضل. بونسوار مدام رئيسة، بون أني، بون أني أتوس، بون أني أتوت. كل سنة وانتم طيبين جميعا. ديت هتبقى آخر حصة لينا في سنة 2021، وزي ما مدام رئيسة قالت لكم بنرحب بيكم إن شاء الله على أعتاب سنة جديدة بالنجاح والتوفيق دايما يا رب 2022. هنبدأ النهاردة الأونيتي بتاعتنا دو أون فيان. لما بنسأل حد دو أون فيان، مدام أجوردوي دو فو فوني، ممكن نقول مثلا جو فيان دو بارك، Je viens de l'hôpital. Je viens des États-Unis. Regardez, je viens du parc. Je viens de l'hôpital. Je viens des États-Unis. Monsieur Abdelmidi. Oui, Effendim, pardon.
احنا اخدنا قبل كده الكلمات ديت، هم اكيد عارفينها. بارك اللي هي في اخر الجمل، بارك، اوبيتال، وايتازوني اللي هي الولايات المتحده. اللي هياخدوه دلوقتي النهارده الجديد اكيد الحرف الجر اللي بيسبق هذه الاماكن. وي سي بيان سور. ونخلي بالنا برضو من الديفيرونس كده في اول لا بروميير فراز، جو فيان دو بارك. نوميرو 2 واستخدمنا هنا الابوستروف. اي انفان جو فيان ديز ايتازوني. رماركي بيان، نخلي بالنا كويس جدا ايه الديفيرونس وجه ليه دلوقتي. هنبدا نستخدم مع بعض. اون اوتيليز لو فيرب فينير. جو فيان، tu viens, il vient ou bien elle vient. Nous venons, vous venez, ils viennent, elles viennent. Par exemple, je viens de club. Je viens de club. Monsieur Abdelmegid. Oui, madame. Le verbe ده يبقى الكونترير او العكس بتاع فيرب اخذناه قبل كده. Oui, c'est bien sûr. C'est le verbe aller. Oui. Exact. Oui. Lorsque j'y vais à l'école. Le matin, j'y vais à l'école. Ou, طبعاً, أخذنا كل الفوكابولاري. Le matin, j'y vais à l'école. طب, نقول مثلاً, l'après-midi, je reviens de l'école. وخلي بالكم كده من الاختلاف بين الاثنين. Je vais à l'école. Je reviens. Ou bien, je viens de l'école. Allez, on a utilisé la préposition à, venir, طبعاً, qu'on a utilisé le deux. Et madame, maintenant, d'où tu viens? Je viens du cinéma. Je viens du cinéma. حضرتك كاتب du باللون الجن. أكيد عشان تبين لنا إن كلمة سينما. Oui, bien sûr. C'est un nom masculin. Oui. Masculin. Bravo. Et maintenant, regardez. Je viens de la bibliothèque. Pourquoi on utilise de là? L'istakdimna hina ba de là. نشوف كده يا جماعتنا. كلمة bibliothèque. كلمة féminin. هنا. يبقى كده شفنا لغايه دلوقتي اتنين بريبوزيسيون، دو سينما، دو لا بيبليوتيك. اي نمبر 3 aussi, je viens du restaurant. Je viens du restaurant. برضه هنا اتضح لنا ان كلمه ريستورون، وي برافو علاء، c'est un nom masculin. Et voilà madame, d'où tu viens? Je viens de la piscine. Je viens de la piscine. Piscine, عندنا, c'est un mot féminin. عشان جاي قبلها de la. يبقى انا اقدر افتكر الكلمة، اتذكر الكلمة masculin او féminin من وقت ما انا ذكرتها، او ساعات كتير البريبوزيسيون اللي قبلها توضح لي دي masculin او féminin. وطبعا ده كمان ممكن يبقى سؤال في الاكزامان، حط دو ولا دو لا؟ يبقى انا لازم اكون عارف ان الكلمه دي ماسكولان او فيمينان، عشان استخدم للماسكولان دو وللفيمينان دو لا، وهنكمل النوعيات الثانيه. Et pour moi, je viens de zoo. Remarquez, de zoo. Oui, bravo. Bard aussi, zoo, c'est un nom masculin. Et madame, le malade, d'où il vient? Pardon? Le malade. Le malade, d'où il vient? Le malade? Oui. Le malade, il vient de l'hôpital. Et alors? Il vient de l'apostrophe hôpital. Oui, bravo. Et l'apostrophe, c'est pourquoi? عشان hôpital masculin singulier
بس كي كومونس بار يو فويال بتبدا بفويال اللي هي الاش عشان كده بقت قبلها بريبوزيسيون دو ال ابوستروف ممكن نجيب اول ديابول اللي فيها الكلام ده اللي فيها لي زيتازوني وي اهي دو لوبيتال اوبيتال ماسكولين سينجولير كي كومونس بار اون فويال اللي هي لا لتر اش يبقى هحط هنا البريبوزيسيون شكلها ايه دو ال ابوستروف يبقى البريبوزيسيون بتتغير عندنا البريبوزيسيون بتاعت النهارده بتتغير حسب الكلمه وكمان اخر اكزامبل اللي هو جو فيان دي زيتازوني لي زيتازوني سي بلوريال جمع دي باينه قوي لان اخرها اس يبقى هيجي قبلها لا بريبوزيسيون دي لا بريبوزيسيون دي يبقى دو بور لو ماسكولين زي دو بارك دو ال ابوستروف للسنجولير كي كومونس بار فويال بيبدا بفويال دي للبلوريال ونشوف دو لا بيبلوتاك اللي هي هنشوف الفيمينا اهي قدامنا الفيمينا دو لا يبقى شفنا كده الاربع انواع دو للماسكولين قبل الماسكولين دو لا قبل الفيمينا دو ال ابوستروف قبل السنجولير ببادئ بفويال ودي دي اس قبل الكلمه البلوريال. Et alors, madame, aujourd'hui, je vais au parc d'attractions. C'est quoi le parc d'attractions? Le parc d'attractions, انا بس مش هقول دلوقتي المعنى بتاعه ايه لغايه لما نشوف الصور ونشوف الحاجات اللي جوه البارك داتراكسيون وهم نفسهم هيقدروا يقولوا لنا يعني ايه بارك داتراكسيون. يلو. صورة. وي. مسيو. لا بروميير ايماج اللي شايفينه قدامنا دي الصورة ديت اسمه لو تران دي مين. لو تران دي مين. احنا عارفين تران ومين قريبة شوية من الانجليش اللي هو ايه القطار بتاع المناجم او بيبقى سريع كده. Oui. Et qu'est-ce que c'est? C'est un toboggan. Un toboggan. الصورة واضحة جدا مش محتاجة أي ترجمة. البارك داتراكسيون هلاقي فيها تران دو مين اللي شفناها في أول صورة وهنلاقي فيها كمان لو توبوغان اللي قدامنا دي. كمان فيها لي مونتاني روس. مونتاني برضو قريبة من الإنجليش ومسمينها لي مونتاني روس لأنها جبال عالية جدا وبيكون فيها زي ما انتم شايفين كده نوع من انواع التران. كل دي العاب، كل دول دي جو زي ما كنا بناخد جو فيديو. كل دول العاب. ميرسي سيد كتب لنا ترجمه توبوغان. ميرسي. وي مسيو. اي فوالا، كيس كو سي مدام؟ لو باتو بيرات. سي لو باتو بيرات. بيرات باينه قوي. الصورة اللي هي على العلم ايوه بالظبط كده ولو باتو اللي هو ايه؟ برافو اللي هو المركب القراصنة كل اللي احنا بنشوفهم دولت في مكان اسمه لو بارك داتراكسيون يبقى دلوقتي لو بارك داتراكسيون اللي فيه كل ده اللي هي الملاهي نفسها اللي بنلاقي فيها كل الجو ديت ميرسي سنة مدينة الملاهي شكرا برافو ملاهي مريم ميرسي وي مسيو اي ماتنو اون فا ايكوتي اونسامبل هنسمع كده مع بعض الاكزرسيس دوت وين فيت اتونسيون نركز جدا احنا شايفين قدامنا لي نو في بعض الاسماء سي سون دي جو او بارك اتراكسيون زي ما مدام قالت لكم حالا وشرحت لكم لو تران دي مين لا ميزون انتي لو باتو بيرات le toboggan, les montagnes russes. Dis la réalité, oui, madame. La maison hantée, maison, oui. Hantée, c'est un
بيبقى فيه علشان نلعب فيه بيبقى نوع من أنواع الرعب، بيت الرعب اللي احنا بندخله لما بنكون في الملاهي، بندخله بغرض الترفيه. Oui, merci. On va écouter maintenant, وهنسمع دلوقتي الديالوج كده اللي هو entre Romain et Marc et avec Juliette et Marie. Écoutez bien. 1. B. Écoute et complète le dialogue. Hé, Marc, regarde, je viens du bateau pirate. Et toi, tu viens d'où? Je viens du train de mine, je suis tout noir. Et vous, les filles, d'où vous venez? Nous, on vient de la maison hantée. Ça fait peur, il y a des chauves-souris. Est-ce que vous savez où est Luc? Oui, il est à la boutique. Il achète des photos souvenirs. D'accord, moi je vais au toboggan. Qui vient avec moi? Pas nous. Nous venons des montagnes russes et nous avons la tête qui tourne. هنسمع كمان مرة وهنبدأ نسألكم في بعض الحاجات. خلي بالنا أكتر. 1. B. Écoute et complète le dialogue. Hé, Marc, regarde, je viens du bateau pirate. Et toi, tu viens d'où? Je viens du bateau pirate. خدنا بالنا؟ بدأنا بقى نوظف الكلمات اللي عندنا برضو زي ما قلنا باستخدام البريبوزيسيون دو. De bateau pirate. Marc, regarde, je viens du bateau pirate. Et toi, tu viens d'où? Je viens du train de mine, je suis tout noir. Et vous, les filles, d'où vous venez? Nous, on vient de la maison hantée. Ça fait peur, il y a des chauves-souris. Est-ce que vous savez où est Luc? Oui, il est à la boutique. Il achète des photos souvenirs. D'accord, moi je vais au toboggan. Qui vient avec moi? Pas nous, nous venons des montagnes russes et nous avons la tête qui tourne. خدنا بالنا؟ احنا سمعنا الولاد دولت في بعض الجمل. Nous allons مثلا à la maison hantée. وسمعنا حاجة تانية. Nous venons de la maison hantée. زي ما مدام رئيسة بدأت معاكم في البداية وقالت لكم الكونترير اللي هو العكس بتاع verb venir. Allez. لما قالوا nous allons à la maison hantée. Venir, nous venons de la maison hantée. ممكن لحظة في الديالوج مسيو؟ Oui. On revient. Merci. لو أخدتوا بالكم يا أولاد في الديالوج اللي قدامنا لأن ده ديالوج دو ليفر دو ليكول بصوا على ليني نمرو 5 1 2 3 4 5 Je suis tout noir احنا عارفين نوار يعني ايه اكيد لون من الالوان اللي اخذناه قبل كده ميرسي محمود اوكي نوار لو اسود لما اقول je suis tout noir يبقى انا كلي مغطى باللون الاسود ليه لان هو جاي منين جاي من التران دي مين والتران دي مين قلنا تران اللي هو القطر ومين اللي هو المنجم عاملين كأن في منجم والتران باس بار لو مين فالإنسان بيطلع منه مليان تراب وده نوع من أنواع إن احنا ميرسي مريم اللون الأسود ده نوع من أنواع فعلا الترفيه زيه زي بيت الرعب دي حاجات بتكون موجودة في البارك داتراكسيون اللي بيحب يدخل هنا بيدخلها بيحب يدخل الحاجة التانية بيدخلها عندي كمان لو نزلت ليني 6 7 8 9 سا في بير كلمة بير في ليني 9 أكيد بقى عارفين الأرقام كلمة بير أيوة دي كلمة بمعنى هي أولا كلمة فيمينا معناها الخوف إمتى بنحس بالخوف لما بنكون في لا ميزون انتي تري بيان لا ميزون انتي اللي هو بيت الرعب الواحد فعلا ممكن يشعر بالبير بالخوف اوكي وبعدين جنبها مكتوب ايه اليا دي شوف سوري شوف سوري هي في الاصل معناها معناها الخفاش فهم بيحطوا كأن في خفاش لعبة كده جوه المهم ان احنا دلوقتي بناخد المعاني شوف سوري خفاش بير خوف
وتو نوار يعني احنا كلنا متغطيين باللون الاسود. ميرسي. يالو aujourd'hui madame qu'est-ce que tu vas faire? Aujourd'hui je vais aller au parc d'attractions. Je vais aller au parc d'attractions. انا لما برد بالجمله ديت لو بصينا على العنوان بتاع اللسان فوق دير دو او اون فيان وبعدين انونسي نبص على كلمه انونسي سي بروجي طالما ان انا هعمل انونسمون دو بروجي يبقى انا هعمل اعلان عن اللي انا هعمله الحاجه اللي سوف افعلها عشان كده الكيستيون كان فيه كاسكو وده شكل جديد من الفيرب المرة دي بنشوفه أول مرة. كاسكو تو فا فير. تو فا فير. ده احنا قصادنا فيربين. طب هنشوف الباقي وبعدين هنفهم اللي مكتوب ده. كمان لما أنا جيت جاوبت على السؤال طبعا لازم أعمل دي ترانسفورماسيون تحويلات. تو تبقى جو وكمان أغير فيرب عليه مع تو أخليه المناسب مع جو. لكن الفيرب اللي وراه هخليه في الانفينيتيف. Je vais aller, je vais aller au parc d'attraction. منها هنا باخد التون دو فيرب الجديد ومنها بذكركم برجل دو جرامير تانية ان لما يبقى فيه دو فيرب كي سو سويف اتنين فيرب بيجوا ورا بعض لو دوزيام سمي على الانفينيتيف بيفضل بالانفينيتيف. الثاني بيكون في الانفينيتيف. وي مسيو. Regardez. Je vais nager. Je vais visiter le Caire. Elle va manger au restaurant. Nous allons jouer. Nous, vous allez. Excusez-moi, Eliazette. Vous allez regarder le film. طب نفهم من كده ايه؟ Je vais nager. Je vais visiter. Elle va manger. Nous allons jouer. زي ما مدام قالت حالا الفيرب الاول معانا بيكون conjugué والثاني infinitive. طب نخرج من هنا بايه؟ الفورماسيون التكوين اللي معانا ان انا محتاج علشان اكون الفيرب او فيرب aller et plus l'infinitive ده بيعطي لنا ايه؟ الفتير بروش. Par exemple مدام ضرب عليه احنا هنشوف دلوقتي ازاي اقدر اكون الفوتير بروش اللي هو الزمن اللي احنا هناخده النهارده او اللي احنا نعتبر اخدناه عباره عن دو فيرب لو برومي فيرب سي لو فيرب الي او بريزون طبعا احنا فاكرينه جو في تو فا ايل ال فا نو زالون فو زالي ايل ال فون بلس زائد الانفينيتيف اي انفينيتيف فيرب احنا واخدينه ناجي شانتي بارلي مانجي ديسيني سو بروموني في الحاله ديت انا مش هقول دي لوحدها ودي لوحدها لا هيبقوا كلهم جمله واحده جو في ناجي تو فا شانتي ايل فا بارلي نو زالون مانجي فو زالي ديسيني ايل فون سو بروموني كل ديت Ce sont des actions au futur, في الفيوتشر. ولو بصينا على الإيماج الأولانية، الصورة الأولانية اللي هي الولد دوت بتكلم عليه وبقول il va dessiner un château. أنا لما بصيت عليه وهو بيرسم كده فتخيلت هو هيرسم إيه عشان كده قلت إيه il va dessiner هو سوف يرسم un château. شاتو يعني قصر. الصورة اللي بعد كده أنا شايفة الولاد اللي واقفين دولت والهيئة بتاعتهم أنا أول ما شفتهم كده قلت لنفسي ils vont chanter une chanson هم سوف يغنوا إيه؟ une chanson تمام؟ يبقى الفتور بروش استخدامه pour annoncer des projets خلي بالنا يا ولاد الفتور بروش ده هينفعني كتير لو جاي قال لي اكتبي موضوع اكتب موضوع عن الاجازه اللي هتيجي فهضطر ان انا استخدم لو فيتور
إيه مدام؟ اللي عماله تسأل هل في أسئلة مقالية أو لأ، إحنا عايزين النظام يا جماعة السنة دي إن يبقى الطالب قاعد فاهم كل نوعيات الأسئلة. أنت بتاخد كل المعلومات في الحصة بتاعتنا هنا أهو وفي المدرسة بتاعتك، بتذاكر كل المعلومات، بتفهم كل اللي في اليونيتي، وقت ما يجي السؤال في الامتحان والله جالنا إيميل أوكي، جالنا موضوع أوكي، اتأجلت مفيش مشكلة، ما اتأجلتش، إحنا جاهزين لأي حاجة. إحنا ما نقولش هو إيه اللي جاي وإيه اللي مش جاي، إحنا نتعلم وبعدين وقت الامتحان اللي اتعلمناه أكيد هنوجده جوه الامتحان. Et alors, madame, demain, oui, le calimet, Fadali. Demain, tu vas aller à l'école. Après-midi, elle va manger au self. Le jeudi prochain, elle va voir un film au cinéma. Regardez, demain, après-midi, le jeudi prochain. La chesna hina nana maaya, trois mots, trois calimet. Demain, après-midi, prochain. دي كلمات اللي هي زي المكلي كده اللي بتساعدنا ان احنا نحدد الطن او الزمن اللي احنا هنستخدمه. سي بو سولا، وعشان كده تي فا لي استخدمنا اللي مدام قالته حالا، فا بلس انفينيتيف، فا مونجي، فا فوار. يبقى لما بنلقى الكلمات اللي موجوده معانا ديت نعرف اون فا شوازير، هنختار الطن كونفونابل بتاعنا الفتير بروش. Par exemple, ils vont jouer. شايفين الولاد كده بيجروا خارجين رايحين فين؟ هم ها جوي. لسه حاجة هتبدأ. Ils vont jouer. ده exemple برضو علشان الutilisation du futur proche. هنبدأ هنا في عندنا حركتين هنعملهم. Premièrement, هنبدأ نكمل بالconjugaison du verbe. بتصريف الفيرب المناسب اللي هو فيرب علي، طبعا حسب السوجي اللي موجود عندي في الجمله، وبعدين نبدا بقى نعمل كده ايه اسوسي، هنوصل بالاكسيون او الحدث المناسب. بار اكزومبل تيتو بوين ناجي، هنكمل بهنا ايه يا ابطال؟ نشوف كده اجابتنا. وي محمود فا ناجي. طيب لو اخترنا فاناجي يا ترى او سينما افيك ان كوبين دو لا موزيك دي فوتو دانسيك سامدي دون لو لاك او تينيس. وكل الكلمات ديت انا متذكر مدام اشتغلتها معايا كنت السيشن اللي قبل اللي فات، وبالذات كلمه لو لاك. يبقى تيتو فاناجي دون لو لاك. Oui. Monsieur. Oui, madame. On va laisser le reste de l'exercice. هيعملوا هما بقيه الاكزرسيس في الكتاب بتاع المدرسه اللي هما هيلاقوه على التابلت علشان نلحق نعمل لهم ريفيزيون جينيرال. الامتحان ان شاء الله. Allons-y, madame. ريفيزيون، أول حاجة بنقابلها في أي امتحان بتبقى الدوكيومون. لي لو دوكيومون بوي شوازي لا بون ريبونس، هنقرا ثم نختار لا بون ريبونس اللي مكتوب قدامنا. بونجور، جو سوي فرانسيز، جو سوي أنيس، أون جراند فيل سور لا مير، جابيت دونز أون بيل ميزون أفيك مي بارون et mon frère Tom. Mon quartier est petit et calme. Dans mon quartier, il y a un parc, un club et un hôpital. Il n'y a pas de cinéma. Je vais à mon lycée à vélo. Mais pour aller au centre-ville, je prends le métro ou le taxi. Cécile. زي ما احنا شايفين كده سيسيل قدمت كلام كتير. هنشوف هنا الكيستيون. Vous pouvez lire la question. Cécile décrit son caractère,
sa journée au lycée, son quartier, sa maison. Cécile décrit. Très bien. Cécile décrit son quartier. Décrit dit Gayem, quelle est la description? الوصف هي بتوصف ايه؟ هي هنا اتكلمت بالظبط وصف عن الكارتي. هي صحيح في الاول قالت ان هي ساكنه في مدينه اسمها ايه؟ وان هي ساكنه في بيت جميل وان بعد ومع والدها والديها واخوها، لكن بعد كده بدات تتكلم عن الكارتي بتاعها، كي صغير وهادئ وايه اللي موجود فيه وايه اللي مش موجود وازاي بتتنقل جوه الكارتي. يبقى هي سيسيل ديكري سان كارتي. Numéro 2, Cécile va en ville, à pied, à vélo, en train, en métro. Ah, il y a une elle, je vais à mon lycée à vélo, il n'a pas trop centre-ville, bel métro ou bel taxi. يبقى الإجابة يبقى لما خلي بالي عشان أنا عندي هنا مكانين هي بتروحهم بوسائل مواصلات، فأنا لازم أعيد القراءة تاني بتاعت التكست عشان أعرف أطلع الإجابة الصحيحة اللي هي en métro. Cécile va en ville en métro. En métro. Dans le quartier, on ne trouve pas de parc, de l'hôpital, de club, de cinéma. Dans le quartier, on ne trouve pas. يعني حاجة مش موجودة. لو رجعنا للتكست كل سؤال أرجع للتكست وأدور على الانفورماسيون. Dans le quartier, on ne trouve pas de cinéma. Oui, madame, vous venez à l'ébel. Bravo. Vous venez, madame, remarque, fil grammaire. Y a-t-il un mot de la fakrina ou la nissuha? À la négation. Bravo. Achad Navalna, nous chauffe que des égabettes dans le chat. Oui, لازم يبقى في دو، لازم يبقى في دو او دي ابوستروف طالما ان الجمله نيجاتيف ومش موجود فيرب اتر، دي كنا واخدينها سنه اولى. اوعوا تنسوا الحاجات اللي بناخدها هي متصله. سيتي لونج. نيميرو 4 سيسيل ابيت افيك سون بير سولمون توت لا فامي سون فرير سولمون سا مير سولمون. كلمة سولمون اللي متكررة دي في ثلاث اختيارات كلمة نخلي بالنا منها. سولمون يعني فقط. سيسيل أبيت أفيك توت سا فامي، كل الأسرة بتاعتها. أفيك توت سا فامي، لأن فوق في التكست مكتوب إيه؟ جابيت دونز أون بيل ميزون أفيك مع مين؟ مي بارون إي مون فرير توم، مع والدي وأخويا. يبقى هي عايشة مع كل الأسرة. مش مع البير سولمون ولا الفرير سولمون ولا المير سولمون، هي عايشه افيك توت لا فامي. كده شفنا الاربع جمل بتاعه التكست. احنا النهارده بنشوف نوعيات اسئله. نروح على نوعيه ثانيه. وي مسيو. كيس كي تو دي دون لا سيتياسيون سويفونت. هقرا لكم السيتياسيون بالكاتر شوا. تو دوموند ا تون امي سون ديغيزمون. Tu demandes à ton ami son déguisement. Il dit, Hakhtar ba, A, je vais à la fête déguisée. B, je suis déguisé en pompier. C, c'est une fête déguisée. D, mon ami est déguisé en pilote. La bonne réponse, merci Mariam. Très bien, je suis déguisé. Oui, monsieur, je suis déguisé. Faddal. Tu invites ton ami à ta fête du Rio 7. Tu dis, je me déguise en médecin. Je t'invite à ma fête. La fête est super. Je vais à la fête. Oui, bravo. Je t'invite à ma fête. Ô Esme, Mariam, Jana. Son anonyme Zmenna. Très bien. Bravo. Numéro 3. Numéro 3, madame. Tu parles de la nature du travail du vétérinaire. Tu dis la nature du travail, بين أوي nature معروفة شبه الأنجلي واخدينها قبل كده والتravail اللي هو العمل. Vétérinaire, c'est une profession.
معنى من المعنى اللي احنا اخذناها. دايما يجيب لنا كده يقول لك اتكلم عن الناتور دو ترافاي لهذا الشخص. هتقول ايه؟ بيعمل ايه بقى الفيترينير ده؟ هنختار ا il soigne les animaux, ب il explique le leçon, c il aide le médecin et les malades, d il soigne les malades. مبسوطه جدا بالمشاركات، بقت زياده واحنا بنحل. برافو عليكم، ده معناه ان انتوا وقت الشرح بتسمعوا ودلوقتي بتحلوا. مريم، اسماء، جانا، نفس المشاركين. عايزه الباقي كمان يا ريت يشارك. il soigne les animaux، un vétérinaire soigne les animaux، بيعالج الحيوانات. numéro 4 جانات، منا، ميرسي، ندى. اوكي، ton ami te demande le lieu de la fête. Il dit à quelle heure est la fête, comment est la fête, où est la fête, avec qui tu vas à la fête. منتظرين اجاباتكم يا شطار، نشوف مين كده الاسرع. انا من كلمه lieu. وي هي دي الاجابه يعني. برافو، très bien. برافو. طالما بسال على le lieu، lieu يعني ايه؟ la place. طالما بسأل على le lieu ou bien la place، ميرسي كل اللي جاوبوا. أيمن كمان جديد داخل. و لا فات، طالما بسأل على lieu يبقى بقول ايه؟ السؤال بيبقى ب او. très bien. رشا، ميرسي يا رشا. tu refuses une invitation. tu dis refuse، ها؟ هل هقول ا؟ J'écris les cartes d'invitation. Je t'invite à ma fête avec plaisir. Désolé, j'ai des devoirs. Salama, je refuse. Et bravo. Désolé, j'ai des devoirs. Merci. Maintenant, désolé, mana esf mazeratan. Il y a un incendie, tu dis, appelez vite le pompier, téléphonez au dentiste, appelez le facteur, il faut aller chez le pharmacien. Relevan, incendie. Et toi, tu as besoin de mine. Quelle profession? Bravo, Wissem, bravo, Ayman. Appelez vite le pompier. Le pompier هو اللي هيطفي الانسندي، انسندي اللي هي الحريق. بقول الناس اللي بتجاوب. tu exprimes ton souhait. exprime بتعبر عن، يعني عامله زي tu dis كده. ton souhait، le souhait، كل ما نتمناه. tu dis A. je suis boulanger. B. je veux être boulanger. C. je vais chez le boulanger. D. Je n'aime pas être boulanger. Fakri boulanger? Boulanger, c'est la personne qui fait le pain. Oui, monsieur. Bravo tout le monde, bravo tout le monde. C'est un bon travail. أجمل حاجة أولاد النهاردة فعلا زي ما مدام قالت لكم، أنتم منتبهين جدا ومذاكرين كويس جدا، عرفنا البروفيسيون وعرفنا الحاجات اللي موجودة دي كلها بالنسبة للسيتواسيون. Bravo, excellent tout le monde. Choisis la bonne réponse. Monsieur, là, c'est oui, la grammaire. Oui. C'est la question de la grammaire. Oui. هنا المدام حاطه لكم دو موديل، فينا مزاجين في دو اكزامبل كده وجاهزين برضه كتدريب على الاسئله او الكيستيون اللي جايه. ديفون، انا اخترت اول واحده لاني لازم اخلي بالي من الكلمه اللي بعد البوان، بعد النقط. باساج بيتون، هي باساج سي ماسكولان، فلذلك لازم اخد ان. السؤال اللي بعد كده نقط علي او بارك، وده بيبقى سؤال مختصر. يا اما احط كومون، ازاي اروح البارك، و أين
que ماذا وكي من طبعا ولا الثلاثه الاخرين ما ينفعوش الاولانيه بس اللي تنفع في حد كاتب مش فاهم جمله رقم 7 في السيتويشن ممكن نرجع لها بعد اذنك نرجع لها تاني عادي احنا اهم حاجه عندنا ان انتوا تكونوا فاهمين احنا مش بنعرض بس لازم تبقوا حبايبي فاهمين السؤال بيقول ايه tu exprimes ton souhait tu dis tu exprimes بتعبر عن ton souhait الامنيه بتاعتك هتقول ايه عشان تعبر عن الامنيه بتاعتك انا عندي كترش واربع اختيارات اول واحده لازم اقرا وافهم عشان اعرف اختار je suis boulanger انا اكون boulanger طبعا دي مش امنيه رقم ب بيقول je veux être boulanger اريد ان اكون boulanger رقم C بتقول je vais chez le boulanger انا رايح عند البولانجي اللي هو الخباز رقم دي بتقول je n'aime pas être boulanger مش بحب اكون boulanger فطبعا الاجابه القريبه واللي بتجاوب على السؤال اللي هو tu exprimes ton souhait هتقول ايه je veux être boulanger تمام انونيموس اوكي نروح على سؤال الجرامير فعلا باساج بيتون اللي هي طريق المشاة ميرسي يا مريم question 3 monsieur تفضل On peut au club le soir. Allons, va, va, allez. نخلي بالنا. في عندنا هنا أيواوي برافو أيمن. Un verbe conjugué برافو عليك. يبقى نختار. برافو tout le monde. نفس الرجل قلنا عليها من شوية يا مسيو صح؟ أكيد طبعًا الفيرب كونجيجي والإنفينيتيف خلاص كده بقت من الحاجات الثابتة عندنا يا شباب ونقدر نطبق بيها على طول على كتير أو من الجمل. ميسر سون بوان دون لي ريو دو كير بردو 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 الأربعة النطق واحد بس زي ما أنتم شايفين ستان أدجكتيف عندنا masculin ou féminin ou singulier ou pluriel. Ah, monsieur Abdelmigid Birachisch, vous voyez, vous voyez, vous voyez, vous voyez, vous voyez, dit, vous voyez, masculin ou féminin, singulier ou pluriel, ou allez, vous voyez, l'adjectif le plus bon, ce, mes soeurs, c'est féminin, pluriel, vous voyez, perdu, l'aïa, ES. Merci, tous les gens qui répondent, bravo, inshallah, alaykoum. هنزود لكم الأسئلة بعد كده علشان تراجعوا وتستعدوا للامتحانات بس احنا نعرف منين ان انتم تابعينا ان انتم تجاوبونا على الشات نحس كده ان انتم معانا وبتسمعوا وبتفهموا والحاجة اللي مش واضحة احنا نوضحها لكم لبيتون مارش لو تروتوار دون سو سور اون طبعا ده حصه اتشرحت وقعدنا ممكن حوالي السيشن كله او الوقت كله نشتغل في البريبوزيسيون هنفكر قبل ما نجاوب لي بيتون مارش لو تروتوار لا في اختلاف كده في الاجابات نركز اكتر برافو سور لو تروتوار مارش سور فيرب مارشي سور لو تروتوار Le trottoir معناه الرصيف فلازم كنت اختار la préposition sur. Vous, point point, les devoirs à la maison. ده سؤال عن الفيرب بسيط ولذيذ وبيبقى زي هديه لما يجي في الامتحان، مجرد ان انت مذاكر الفيرب هتعرف تختار الاجابه الصحيحه. فات، في، فيزون، فون. هنقي الفيرب La forme du verbe qui convient à vous. Le machia mal vous. Oui, monsieur, l'ayez. Vous faites. Eh bien, si Ayman et Asma. La banque est prêt. Point pharmacie. Khalibelna. Prêt. Ou pardon, khalibelna. Acteur, men kilmet pharmacie. On va choisir. La banque est prêt. Pharmacie. De l'apostrophe, du, des, de la. Là où est-ce que pharmacie, oui, bravo. De la pharmacie, parce que pharmacie, c'est un nom féminin. Bravo tout le monde.
Tu peux, point, point, la première rue à droite. Tu peux, la première rue à droite. Prends, prendre, prends, prenez. طبعاً أنا بمنتهى البساطة وده سؤال شفناه النهاردة يمكن دي رابع أو خامس مرة إن طالما عندي دو فيرب كي سو سويف لو دوزيام ريست على الانفينيتيف التاني يفضل زي ما هو انفينيتيف tu peux prendre très bien tu peux prendre la première rue à droite oui monsieur réponds à Sommel en phrase complète خلي بالكوا أهم حاجة en phrase complète لازم الجمل بتاعتنا تكون دي فراز كومبليت. سالو، ا كيل اوكازيون تو اورجانيز تو فيت؟ الي او؟ الي ا كيل اور؟ عندنا هنا تروا كيستيون، عايزين دي فراز كومبليت. طالما الايميل بادئ بسالو، انا هبدا في الريبونس بسالو. وهقرا الكيستيون وهبقى فاهم الكيستيون كويس جدا عشان اعرف اكون جمله كامله. عشان افهم يا جماعه الكيستيون بتاع الايميل واقدر اجاوب اون فراز كومبليت لازم اكون حافظ وفاهم المو انتروجاتيف اللي هي ادوات الاستفهام. اكال اوكازيون تو اورجانيز سيت فات؟ لا ريبونس. سالو. جورجانيز سيت فات ا لوكازيون دو ما ريوسيت. بصوا الاجابه. Tu organises, خليتها j'organise. يعني tu في الكيستيون بتبقى je والverb بيتظبط مع je. J'organise cette fête à l'occasion de. À, واخدها من الكيستيون نفسها في أول السؤال. À l'occasion de ma réussite. Réussite اللي هو النجاح, succès. Réussite féminin, عشان كده قلت de ma réussite. الكيستيون الثاني بيقول إيه؟ Elle est où? مين قال؟ الال دي تعود على ايه؟ مين يقول لي؟ مين يكتب لي كده على الشات؟ قال برافو هي لافيت الحفله. الي او الحفله دي فين؟ او الي شي موا. طبعا انا ممكن اكتب او كلوب وممكن اكتب الا ميزون بس خلي بالنا من شي يجي وراها شخص او موا اللي هو لو برونون. الي شي موا. والسؤال الاخير بما انه الي تا كالور ا كالور يعني الساعه كام وبتكلم برضو على نفس الحفله فانا اقدر احطها في نفس الجمله وكانها كده ظرف زمان مكمل الجمله وبس وبكده هيبقى عندي جمل كامله. الي شي موا ا فينتور في الساعه 20. الي شي موا ا فينتور. كده وصلنا لآخر الريفيزيون بتاعتنا المكتوبة. يا رب تكونوا استفدتوا منها. ومسيو عبد المجيد محضر لكم كيستيون حلو قوي. خدوا اللينك ده علشان احنا بقينا دكتور عاوزكم تاخدوا فعلا كوبيي. هناخد نسخه كده لللينك او هنسيبه لكم في الكيستيون ريبونس اللي هو في الشات بحيث ان احنا نجاوب عليه. عباره عن اكزرسيز عن الفتير بوش اللي احنا استخدمناه فيرب عليه ومعاه الانفينيتيف دو فيرب. ايه كوم سولا اون ترمين لو كور دوجوردي. كده خلصنا الكور بتاعت النهارده ودي كانت اول حصه مراجعه للترم الاول الثانيه ثانوي دوزيام سكوندير. كوراج اترافايي بيان اشتغلوا كويس ريفيزي اي اتيدي نراجع ونذاكر الدروس بتاعتنا.